إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. ما شاء الله. كمغناطيسية هو. الله أكبر. زبردست الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. الله ما شاء الله. الله أكبر. زد فزد. كلا بل تكذبون بالدين. الله أكبر. كلا كلا بل تكذبون بالدين. سبحان الله. ما شاء الله. وإن عليكم لحافظين. ما شاء الله. كراما كاتبين. سبحان الله. يعلمون ما تفعلون. ما شاء الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. الله أكبر. الله. سبحان الله. يعلمون ما تفعلون. سبحان الله. ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. الله أكبر. يصلونها يوم الدين. سبحان الله. وما هم عنها بغائبين. ما شاء الله.
وما أدراك ما يوم الدين ما شاء الله ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا ما شاء الله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله ما شاء الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر الله أكبر فصل لربك وانحر ما شاء الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر سبحان الله ما شاء الله لا إله إلا الله ما شاء الله الله أكبر والله أكبر ولله الحمد ما شاء الله ولله